تعال افكرك في 5 ديسمبر 2020 ايه اللي حصل. في التاريخ ده كان في نهائي كاس مصر ما بين الاهلي وطلائع الجيش. وجود طلائع الجيش في النهائي كان طبعا مفاجأة. اللي حصل في وقتها ان الماتش كان ماشي طبيعي جدا. طلائع الجيش برده كان اداؤه كويس لحد ما، بس اللي كان ماسك الماتش هو النادي الاهلي، لحد ما في الدقيقة 65 سجل كهربا هدف تقدم النادي الاهلي. وفعلا وصلنا للدقيقة 90 وكله قال الماتش خلاص خلص. عشان ينقلب السحر على الساحر، النادي الاهلي نادي البلس 90 يدخل ناصر منسي في الدقيقه 92 يسجل هدف ويقلب النتيجه لتعادل، عشان المباراه بعد كده تروح لضربات جزاء. واللي يحصل ان النادي الاهلي فعلا فاز بضربات الجزاء بنتيجه 3-2. من الصدف الغريبه ان اللي ضيع من نادي طلائع الجيش كان برضه ناصر منسي. وقتها تألق محمد الشناوي، وهو كان سبب رئيسي في ان هو ياخد كاس، ان النادي الاهلي ياخد كاس مصر في السنه ديت. طلائع الجيش عملت ماتش حلو والاهلي هو اللي خد كاس مصر. انا كده خلصت، اشوفكم بكره. تعال افكرك.